وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأطهار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء ثم أما بعد. تدمنا وني دي متسهقو تدمنا وني ومتفبلا تدمنا ونشل تتيبانتي تدمنا ونزمتنا مبعتنا بيتن يفيا نغو تن يفيا يسانارا اندمنا ونزمتنا مبعو bisa dietin nang da gbalani nyin zomtin nambo bisa da tan piti indumana wonyin chakata bena nambo atun zabi an kiyama dar karpuni diyan nang la tabata indumana won sakata jatoni ka zanta pa dab shab ayen tabga ba ka zan ban adal zandala puni indumana won nang malala titi amen تسورن دمنا ونتر بركم ونكالا في تبرا بامبيا شبتن نمني بامبيا تنقنسي بامبيا ينسي بان يسترا بي برغزغو بركم دمنا ون انت الشافي نين ونتر على في اي بتشو على في وكتون على في دمنا ونتم بركم على في تكيم بدان تون تشانكياما تنتي يب ادم حرنا نزغو banchang na musulinsi ka be ni'ma puni to dumana won zamba na mbo ka pa ba ni'ma dumana won to sura bambe ni'ma ma puni pa ba ni'ma bambe asujeni mbiada dhaba puni na dahma puni dumana won zamba na mbo ka yihba da puni mabi musulmi zungo dalla tara yel yato anata pagin dumanna wonne bedir tuba shali kayato ama da jitu kuli jama'a babata shabyani lala jama'a babata ma balla bushi yanyala bu'ni qabla yikul malwara dumanna won yelti bakoy debata dangarma wanam bu'na patar ga shamku dir dabla tuba wonde yinan tuba كلبنا توت زون دلما نتوبة شلبني كان أوم بدير لي بتوبة يلي دادم وندي يبيلا لا حل بون حل كان دمنا وني نسب شل زل دادم كم زون تكونا وننتوبة ناون كل هدي لا توبة ما دن كتبورنا تيل بيلا زون كان دمنا وندبا بان لا يلغو نسال كم دنن فوعل إن يدنيا إن كقبل بون اللبن دمنا ونسن لا صفا أفحسن برنا لب سورة النساء آية فينا يبوين وليست التوبة ولا كان دمنا ويلما بيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وليست التوبة للذين يعملون السيئات نعم حتى إذا حضر أحدهم الموت نعم قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار الله أكبر أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما كم بلا كان دولا ولا كان دمنا ويلي وليست التوبة للذين يعملون السيئات ننفو شبانتم لتوم بيري ببيلا لا توم بير ما بونا لا حل نعم حتى إذا حضر أحدهم الموت بنعم لا توم بير ما لا حل كمت كبينو كمنا كما نكون ساشل ما عندما ونو يلا نتوبا نو جلي كتوبا بلا ندام بلا دم بحراي قال إني تبت الآن يا فيلم نارا كونا يل نبومبون وننتوبا إني تبت الآن بومبون وننتوبا تدمنا ونلا توبا
توبا بلا وبدير لا توبا دم بهرايم بون ولا الذين يموتون وهم كفار بين فوسا بنكرا سانسل بنكر ما يموتون بكرمي وهم كفار كان يتشفرن ما دا دم وندي يفل ينارا يفل ونارا كون يلا تشفرا ndumana won tuba shel wannan zasa na won wabadir la tuba kafra kan ya vilna na kafir sili ya vilma din da yin na kafir sili to yelle zata talanya ma din bongo kan wonna ta yule zo dam shel wona won yel shamzan para polo da dam won da ya vilna ga ko yela kafra la ilaha illa allah man bimin yabuso sham amma wa kunkum wa'lam bongo عندما ولا الذين يموتون وهم كفار كوها وين كهب اللغش البلو أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما عندما ونون كم يفلنا كون يلا كفرا بنما ينفوشبنا ونبصي إما العذاب دم بيرا عذاب دم تلا عذاب دن يورا انزن زلبا يفل ما نكون نار ما بمن عذابا ينبل لحل ندما ناوتون بيعنا كياما كبريشان عذاب تتلفوني ما به مسلمي يلبيرزا يلبيعن بلا فادا دم يفل ناق وهو كافر كان يكفر يلبيعن بلا فادا مو تلبنا تنبوه من لين كفرة من لين كفرة كفر يلا من كم بپور جنل كفر بلا أنا محمد صلى الله عليه وسلم يليا العهد الذي بيننا وبين الكافرين ترك الصلاة فمن تركها فقد كفر والقمسم دم يا مسلم من كفر ننسوني دنيا جنلي من بحر جنلي فهو مسلم بلا أنبنا ومي زعس جنل ما بوه ومن تركها من زعس جنل بوه فقد كفر نولي كفرا ما بي مسلمي على زنن كاني نسالن كاني إن يومنا محمد صلى الله عليه وسلم التنبونونا كبتن دمنا وين يلمغلي وما بتي أنا محمد يلمغل نويا نعلى وينبهلا بوم بهني كمان حديث ما نكرشم دزوم ما به مسلم ما كفر يلا من كم بپور جنلي وما عند لا بعوية يا وجبد لا بغايا وپور لا جنل كمان بعوية يا وكان لا كيكيا بزال كفر نما لأن الكفر ملة واحدة كفر سلين يلا سوغانا أما كبلين يا بايا نكهجر زاسا يفلد نيبتم دهالا دزوم ما به مسلم ما بما من كان يفل ما يناغ كان يلا مسلمي بما من كان يي دنيا كان يلا مسلمي يلا ما نبي سنبلا كم نتيولي النبي صلى الله عليه وسلم بيعنا كياما na wun to sanda na ko tum da sanda na kabi yihir bugun bihna ka yel tempa gafar na ma domin biyan yilangun kamza sadati na wun yel mangli karande kallala ta ya karashan na yiyar wani kake ban kwalm ta ya karanwa ma na kake ba ka ban lega banyan nan dawa ma bugun ma pune kabi yihir bana musulnim da ba amma kabda sarga tumtun tumsa ta kara kake bugunne ka nafsan da na yihir bana lalaka biya yihir bana ka chafurnan biya bugun mani rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dangal ma ka yan ya kafurna ma ka bi yeltem bonda yel ne bar kunya musulma bonda yel da banya fiyan wa ma nai na musulun da dini mabi musulmi tuzom na wanda biyam yi duniya nake farsale mirka yi duniya na la loya tali mirka yi duniya ka sa na nabi sangala na wuni
mirka yi dunya ka de table na nab isa nyela na wona dennan lala am mirka yi dunya ka nyala ngon jamne buga mirka yi dunya kamal yelma na manda ne kala yel shango zasa ngun kambia de puno wula ko pu jingle chafrenyo dozo wala alladhina yamutuna wa hum kuffar na wannan nimvo saba banya fiye nara ka banya kafirna ma ne ba tuba nguna wa ku dela la tuba ma ban min yawon qasi mal adaba dam dira den yura in zalba da'na kiyama ka biyan chantin yale ma bi musulmi kafir sili yal birfuna yal bi'ambala تيوم تتبع ومن دمنا ون يلشم سورة البقرة آية كوبغ نبيه يوبو وين يلشم زنقا كفر نمبولو ولا كان دمنا ويلم بيا إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار نعم أولئك عليهم لعنة الله لا إله إلا الله والملائكة نعم. والناس أجمعين كرانا بالنغبا زابا سوشي خالدين فيها نعم لا يخفف عنهم العذاب لا إله إلا ولا الله هم ينظرون كتب آية ما زوني كفر كم يوم وتبلوهم من كم زاب فهر جنلي من كم زا سكن شاكي من كم زا سمان بغيويا من كم جمد بغا كفرنيا وم القرآن نيلشم نعم إن الذين كفروا تدمنا ونانيا نمفو سبانن كفر سلنا ناوني بانن قتل سنن دمنا وني بامبساتن دمنا ونغانتالي نعم وماتوا وهم كفار وماتوا هل تكي وهم كفار كان يلا كفرنا ما وبسانن دمنا ونبياني بيا وسعيننا ونبيانا ما ومالينتا كجم دي جمع مبانا ونزغو دمنا ونن كم يبدي للا حلفوني شفرنيو ونيبلنا يكون يكفرا يلا ذات تلنيوما ومن دمنا ون يلشم دنياغنا أولئك عليهم لعنة الله تدمنا ونانيا بنما أولئك بنما يا يلمكم أولئك عليهم لعنة الله لبنما نندمنا وننوم وبكتو نمبعو ناون نرمون تبا زغو اللعنة نرمو ما يبنانا الطرد عن رحمة الله ناوي يهنر ونمبعفوني ونرموما أفنم يليا ندا دم بها ييري يمبلن دمنا ونرمو كركنا ونانسوهي كنن كورسي نندمنا وشاتن بن بوبوي كوتي كتنبم ممونن كناون نرمو باغو في الجملة ما بين مسلمنا أولئك عليهم لعنة الله بنما الذي مات وهو كافر وانت كان يكفره تدمنا ونربنا تبت للذي رزقوا اندام بلا ندم بهرا والملائكة ملائكة نبنا ربنا تبت للذي رزقوا دم بهرا والناس أجمعين نن نربزاسا بنرندزا نرمبو تبت بزغو بنم بلا كم كان يكفره كولوها ثم كولوها ثم كولوها كولوها لكل كافر يلمي التي كفر كم يلمي التي كم يفلي الناغ كون يكفر نناو نرمون تبت وزغو ملائكة نرمون تبت وزغو ننسل ننزا نرمون تبت وزغو أفكر ما فوني ينو يليا إن الكافر يوقف يوم القيامة فيلعنه الله ثم تلعنه الملائكة ثم يلعنه الناس أجمعون أفكر ما ينو يلما إن الكافر نانيا كفر يوقف يوم القيامة نبي نزعم من تعزل بعن القيامة فيلعنه الله كان دمنا ومن نرمو قيامة دلين ثم تلعنه الملائكة
na wun narmo nyanga kam malaikun narmo thumma yal'anuhu an-nasu ajma'un na wun mino malaikun ma narmo nyanga kanirba za narmo din yampa chafran balam mabi musulmi to duma na wuni mabiya wa yusoyata pam kata soya an yin dol sol kamza san yi duniya kanyan musulmi wa hadainahu najdain to dimanna wonno wa hala soya da bayi imma shakiran wa imma kafura imma ka dol musulmi sidin ya fara nawun ma au ka nun gutulusi in le kafara to amma aikin kafar sile to anya yalle mabi musulma to di mana wuna nya nin vo sabban ya kafirna ma kake kan ya kafirna ma ya nan wuna wunar mu nan tabata buzugo kamalaikun nar mu nan tabata buzugo kan nirba za nar mu karnan tabata buzugo wumiya dondolna خالدين فيها بيمبلا بورمان وميا خالدين في النار بيمبلا بورمان يلا بين نن دوما دفوني كفرا نمنافقي نبوجمدا لا جماعه بباتن وبيك بورن يبنا لا كاني دوزو كان دمنا وانتهى كلمه خلود خالدين فيها بمعنى بيمبلا بورماني لا بيرني ما بيرني انسبيرني انتم بيرني ما انتم تلا تم ما انتم بورماني يبكني لابثين فيها احقابا والله ما به مسلمه يلشل بنت باكه فرسلي يلشل بنت بادا دم يفلنا يكون كفرا يلشل بنت بالي دزون دمنا وني ووحصل كم أين دولن تلقى كتش فرسلنو كودانا محمدو كوواصل كم أين دولي تلقى كتش فرسلي تيبو قبل سنة تيتا مغا تشم القرآن بون خالدين فيها نبي بلا بغمان كل ما الورا بلا يينا بنمن بلا من كم تكن يشفره نعم لا يخفف عنهم العذاب نبي ننبع عذابا صوتي بمعنى بكو بلغ عذاب تبا اي كبيلا نزغو آية القرآن ني ان وتن بوغم به بمال هولدي دي كاني بوغم بي كهولدي آية القرآن ني ان وتنا ذابا با بوغم بي حل كان دمنا وانت يلبا زغو هم فوتل ما فهميا دي كاني لا يا كاني انت كفرنا ما وان كم كبوغني لا يموت فيها ولا يحيا جهنم بياغو كان دمنا ويلما ننسال كم وم بيرني وبيان كي وبي بيان بيرسون وبيان كي بوغماني بياسامي وم بيرنما سبحان الله كم بياغو بوغن بياغو كم بياغو مبلا بوغن به da kadam sele shalin du manna wonni nan ba azaba soci yala ma yamila buumbe la halanta patarga choma ya bornar yima mirina janin yini dimi borman yini ma na biala la yukhaffafu anhum al'adab buumbe to du manna wonni be nan ba azaba soci wummi ya biala katagare بغمبي دا زابا ينقن سبغما نحل انت باترغا كابن بلغي بامبا بندانيا بامبا بندانيا وعرا سبحان الله كجنيور بغالندبا كجنيور با ngombo daniela minister ngombo daniela DC ngombo daniela ngo katim da ka bur bakseturona katim da ka kerna wonta yani matamal nimvo shaba ka bandin yala bananye agent ma chante dire souci chante sur palazo la nambiene to bambo ma yisal amburon pour ne bemin pamba ma ya haya nyam kanan ban kene dam maliya kada yisa bambo sunsuni
kar yisbu sunsuni nabiyan gargadi ya tu'a shede dabsil kanna lalaka yalama ya mi bu sunsuni kabti ya nadin pashan ma bakam ta pashi to ade domin wurin da borga ba kabla na shaytan sanin ma bi musulmi bintu wum shalma da biyan yayi shaytan bu abin yino kamza ya funin wul yamin yama wasunani ya funin wul yamin yama wadamil yani yimmalla na man barga man ngay zugma ya funin wun dale min yama duniya gonin yanwune ka tumtum bi an kunira kai na man shaytani ka yudam kai na man shaytani ka nan zina kai na man shaytani ka nan wa kai na man shaytani ya funin wun le min yama wanya filne wani yan wunsare lalaka ba min shaytani yammal gadama afanam yaliya na dandalma kan dumanna wun yan chab zal akpa ko jahannama ne ka shaytani tamdu zu'un khutba shali afanam na bon khutbatul batra khutba shal anfan zabal ne karafuni shaytani yan lal khutba ma ama lala minbar ma ne ya ngala buondane ko tamdu zu dunya za nan da chafur kamun ke buonne khutba da aya ko dola suratu ibrahim haman jani yake ngoma da dabsal na kanna ka shaytani yalwaya tu'a naza ka bombi ma da za ba ma yayi ka ba min shaytani za lancan nta pagin dumanna wum bannam dal biyan ya malaika hazinun nar mun ka tabonu malik mun ya bugun wasman kama malik كدبيان بهبان بو عذابا كبت يعي ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك ما به مسلمة زمينا ونمبر مني يقبحن كيانو فتنا بو لنا من باننسى الدنيا كوبر كبو فتنا دني كلنا يحب الحياة ولو كان ماؤها عاسلا كلنا يحب الحياة ولو كان طعامها زكوما تينو كم زاسا نعوز عبور لبين مو هل غوكا ينغبرا سو كم بور لبين مو عندما ناون دب غاندل ngو كونكو وما انتي مكان يل ارباد بن ساريه ما من وما الحديث خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وجلت فيها القلوب لمن نديلنا ارباد بن ساريه ممكن نعني لك جمو ارباد بن ساريه دا يل عندما ناون تسونيا في الوغلي كوزيا جنلنا سامسل كم سور ناون وكمو كوزيا سور ندما ناو ساسل كم ناون دي من يفلي للكو زوغا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم ميليا لا يتمنين احدكم الموت لدر نزل به يينو كم زا سمير كو سور بور كبو تشوتا شليتا باغو تاما وديت كنا كركوبا جناسو مكبيا تونين يلما اللهم أهيني إذا كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي ديتكو كان كرنيلا يلما ميا كا ينسوي نين يلما ندمنا ومبين وين يا الخير تما نين كم بيني كمي يا الخير تما ندمنا ونينكم ما أنا بنوت شمبلا إرباد بن سارية داش منصور لا دو أما ساشل كم na wunce ko nyefil na nduma na odi makan labasan na nduma na mbon labasan na nduma na kuma tarihi ma wuya dan shal kan nduma na wun dablu ngo suhur la adu ama jinglani yim tinya na kimbel vielle ko yiwo toni nkanna ko viel ma yayi ko kana halata jin wasane kapuho na za sakayelo adu ashal an suhur ma ta'male da suhur le aya sunyin yelman duman na won tamanya vilshel din dolnyin na woni nduman na won tamanya vilshel din yen dolnyin na won katum du tun ziala we suhmala din ma aman sur shama de surle mun bo nyin mun le bungo mun yel we man malaika ya kazambala din yuma malaika ma da bol wayul amadin yuma bala te yulma we man malaika ya kazambala kan duman na won tamma nin kanati yala ma na won zan ma muzal kan pangsir mu'min nama kan pangsir bantina won yelmangle nabi musulmi ni bor shale to puno ngun ka azaba ka bier min pala la hal ka suhri kibu ngun nyangune de kane to ama ka buum bihi ka azaba ke buum bi la hal ka bier ma wulgo ko to suhri mbor kibu
ونادوا كبنام بولي يا مالك يا مالك نقول بوم ليقضي علينا ربك سما دمنا كو شات تي كرناي كو شات تي كرناغي ولو أن إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي ديرين يلا نسال يكيدنا ما كوم دي يلا فونتين يفلان كم أما والله كم يانغا بن يستي يسب ما يانغا بن ننت حسابي كسو كم نتون وكشل كتهولي ما بي مسلمي كبيل مالك لا ليقضي علينا ربك سهما دما ناوني كو شرط الزكيم أفنم يلي تفسير أفنما فيجيبهم مالكم بعد 1000 عام بوم ملايكة ما نقول بوم كبونو مالك نو بيسو وين غرغبا يون تهلي نيانغ كو ين غرغبا يون تهلي كو ين غرغبا ما بي مسلمة هفش بوكسيا كياما هوا زعينغ الدنيا يون تهنون بلا كياما ساعة واحدة هوا يني 1 hour دنيا تو كياما دن يون تهنون بلا بم بوكس شم سبحان الله كمالك ما ينغرغبا كغرغبا لا يون تهلي نيانغا ما به لا لونغول دمانا وندبل كم ونكي نشافرسلي وانا ينغرغبا دنيان وين انكم ماكثون وبيال ما يتعرف يلي كو بيان يبوغ ماني ين كو بيان ويين بيان مي ما به كان دمانا ومبيل كونيوري امبا بوغم به كونيوري يون كوبسينو كونيوري كاريان ومبا لا كان دمانا وندبا ما يمبي عذابا كعذابا ما كبا لا هل كمان من يلي نيلا ما نبي سمايا نبنن من بينو فصار لا كوي لا اله الا الله ninsal ning gbana wona to fo burni jahannama ni wum kyong mabiya anab muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa yaliya ne burum be za jahannama puni ngun kam be burum be za da za ban mal soki to so ngun bon ngun kay yela ngo ngun da za bat mal soki afan mal yele ne burum ma kuma la namda de bay to ko le shu de bayi karnya bugon ko perle ya ko zung man farta kallala nirma yuna kaman jahannama na banza biyan ma da zaban malla soci nuna wada zaban garso kam da wani yuna sham hama karnya la wun dinna mal socin bala afa shabiyaliya bi yihnir jahannama ne kabiyo na ko jawulun puhle ka somi jawulun luhle kabzan jahannama bi man tro ne tout le monde to changu mo ma kabe dum to ko kabe lala yelembala kabe yamna chafar dan kyarni dan fa wala karponi kamalik yalban innakum makithun yinyala banyam bibu man kul mal wara yibna lahkaniha ma bihi narukum hadhihi جزء من 70 جزءا من نار جهنم لا كان محمد يلا صلى الله عليه وسلم الدنيا بومو يمل شل شربانو يمل شل دور ديرغو جهنم بوم جي بوبو بيسو بوين بوني يمبلا درمبلا ما كتفون ولي مل سو دون تو جفون بوني هوا ينوع من يمون سنة ترزم به مسلم ما والله بوم به من كم زا سين بالم بوم شفر كم وان بالم بوم ماني من كان دمنا ويلنا حالتين لا يخفف عنهم العذاب بيو نبقى بين بلغ عذاب انتسو على الكافرين غير يسير نا ونزو شفر كم سو بين يلتو وبين يل ايزي وكان يوما على الكافرين عسيرا دب سلمان دلم بيا نري يلا يلا كركر كفر نزغو كفر كم بيا يكي يامن ينفيلا وبيا يسوك بالكم أنيا كفرها وفوهم كن يلا ونن نيوما وفوهم يلا ونن نيوما أما ودي وندي يفل يكو ولا ناي تو كازا بدن كتولا ناي أكرفوني
amma wannan biyan ngoma wan didin yasa wan kelor mahle wan kala ple yigil wala kam wan bora yil mahle hal ka to yun bakar man la bela bi sel dem vela subhanallah nduma na mata'un qalil nan yasam wumbu bielam bala yasam wumbu bielam bala dunya man yala damala mata'un qalil لن يعصم وم بيلا وما نيانغا ثم معواهم جهنم بل لبس بجهنم بون بل بشي بلا ما وبئس المسير لبر بيحشي من بلا يتعمان كبر شلي شفر سلي دبيا فم دنا فو علي كان يفلنا كان يشفرا لا يخفف عنهم العذاب كي الولد نيانغا ولا هم ينظرون تدمنا وني شفر كم ونبي بون بي كم ببين نغنو عذابا ننتنا قوه بيلا عمدن تالي ملايكو شبان نغدما ناونن بم ومسم كبني قتادة يليا نندما ناون لا ننسل نمدا زابن يعصم ومبو ان ملايكا كمان بنكوب نيا كنكنا بنكوب نيا دفو كوم نيعصم شاملا للكا ناون ننسل من الزن نمدا زابن نمبو يعصم نم ملايكا نما دوزو ساسل دا دم يتكور بون ككوغ ما يعي ملايكا ما دن ندوم كما نازاب ما نندو لا يعصم سبحان الله كو بهرا دبا وم دبا ومسم دا لا ما دا كبن بوم يبدير با للكا ناون نمبا ما به مسل نما ولا هم ينظرون بپلند من ناون دي شعب ننسب عذاب حلنتنا يلكمن نغوه يببيلا ببيان بلغ عذاب ما زعبل تبا ببيان نن بعذاب انتنا غورا اي دكاني ما الدنيا بمن باسم برون نن عذاب انتنا تشكدر في لا بن نن ما دوم بمي اما بن ينجن مو كل كافر كفر كم دن ينبا ومبلا افحسن تلم سوره ال عمران يها آية بهوي ناولا هي لسال زنقا كفر نمبولو ولا كان دبانا ويلن إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا لا إله إلا الله ولو افتدى به لا إله إلا الله أولئك لهم عذاب أليم لا إله إلا الله وما لهم من ناصرين آية لا بلدية يطع كمل دبيم تمون كم يا كفر سلي يلبير زا زومبلا ننسال يبيو نيفلني احتمال الشديد كوتون توبا أما نيفل ما دندي يكو والناي كلا نرما بنن توبا كي تو يلن يوما كم آية ما كتنيا ولا كان دبنا ويلا إن الذين كفروا تدمنا ونانيا نمفو شبان كفر سلما يا وماتوا وهم كفار كي كان يكفر نميا فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا أفن ما ومية يطعما والله دمال دبيان بلا كفر نيو كو بيو يفل نلا هل كو يفل تناي كان دمنا وندا بلغ الدنيا انتو تدمنا ونون كان كفر ما الدنيا زا تنبان زا يبل سلمى تنبان زا دنيا زا تنبان كان ويلما كربل سلمى ان يودني ko zangna titin dumanna won dumanna won di ma ka to ka ke bum na wono ko di wala iftada bi hal way zangna dumanna won di na wono ko di gi amir gbenne na wono ko ne she bum ma she bum ne bal be borban na bang ne kam ni sal yikin ke forsel yellen yo bondal ka dunya za ya pal sal bagye ne mvo yino dene to dumanna won bon ma na bang no jelle de kabukata sha te bum ma ne dendal ma ayango ma ngmale
دبسور بهن يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه دم بهراي وصاحبته وأخيه دم بهرم بيا وفصيلته التي تؤويه دكونكو ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كان دمنا ويانا كلا إنها لظى كيل ولد نيانغا نزاعة للشوى من كلا لبو ما بونا تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى تلمنا ونبيعنا كيما يبصرونهم نتيان يلا تبا كمان تبا تيان يلا تبا كمان تنكو جبن ونغو ما تيان يلا تبا كمان تبا كيما يسي لنك تيان يلا تبا كمان تبا نعم ندندل ما يود المجرم ننفو يولي ننفو بيعو من كفرة وتيم مل تمها مل كرسي لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه عندما ناون دا لرغولا به كبهما مليا ملزا شهي بما يكا غنينا كم نبنتوي هو بما يكا موسوغو كم نبنتوي كما كبتان كما ني دندان الدنيا ما دنتو نغلا كياما كان ومبون ما دمل كورسي ننا وير تو بيغو بيغو ko zan wa bihma antin dumana woni kana wonto ka kanka azaba na wono kun nan lala dan fahra wa sahibatihi wa akhi dandal ma ka da dan bazarsanin dumana won gbaga wa pa ma abim bala subhanallah mami yil shalka fi goma kan yimbon nan dumana won di apango kata ka ke buum bal na won soben wa mabiya akhi كلمة أخذ ترلب يلي كتري تزو إما أبيل بي أتزو تدمنا ونكن ننسل بورا ننا وندي بامبو بوني يني كتو كتش جهنم ومية دندي يكربا وفصيلته التي تؤوي نو دان بون بانزا دامرو كبي وصول سلوكو ديربا دنيا ما ونن دا سوبا كديربا كياما ما يلما نميكو بان بوما دن يو لابو سيما ko bonnin duman na wun die bambon zasa ka to ka ce jahannama na wuno ko nan lala wa man fil ardi jami'an thumma yunji to duman na wun karo ko ba nan lala nilma ce frin wo bibiye ngo wo be zasa kan duman na wun de wa maliko inde zang duniya za wun kambe tangban ya nga zo en to man ka cence na wun da sa ma na wumi no ko dege aban namso ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كان دمنا ويلنا كلا إنها لظى كلا ناكلا أنت هسما نركن ناون ديغا بيا ناون ديغا با ناون ديغا مبيا ناون ديغون كم بيتنبن يانغزو هدن بون بنزا دا بيا سولن سنكتا عما تدمنا ونركن ندهن شلكم ندم جنيا إنها لظى إنها لظى نبوغن يلي دندير زب زبي بوغن يلي دندير زب زب دبكرا كان لبوغن ما كان دمنا ويا وهدتو انتم سنين يسأل نزاعة للشوى يعني تنزئ بشدة حرها جلدة رأس بوغن ما دبيا سايا ددت مفور الزغد بنا جلدة رأس زغد بنا بوين كدا دم لا حلن تفوق بنا منسوليم اندر يجلا كاتشنين سلا نزاعة للشوى كان عوها بوما دم بون سوكا كم تدعو من أدبر وتولى تدمنا نبوغ ما بون لنون كم زا سنبال بركة ناو يلمغ لتبو من كم زا سنبال بركة يلمغ لي ناون بيزان سو ناو يتعيل سو كو مالغ بركة من زع ندنا من كبو ما بوندا من مالغ كاتشن دما ناو يتعا من أدبر وتولى
كيل ولد ياغا وجمع فأوعى وندن كو يلا لغركو لعندان سوندا كو غايدلن غول درناي حانا لغركو كو نون ونن لا مرا با ان كيرشل ونين كل اي در تمنا وانتما در ملسرا در دهنان دام اي دن دي يكو كو نوننا فجمع فأوعى ولا عند المسون كو غول ننيموهي نكو بال بلغر ما امبولي كان يرجعو متن يلغرنا ما سبحان الله ما به مسلمة ما به مسلمة جهنم يلم بلا تدمنا هنا يلا لما تلما آية ما ولا كان دمنا يلا آل إمران آية كوب نبيه يوم ما ولا كان دمنا يلا ما بيا إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أنيون كم زا سلن كفر سلنا وني كتي كان يكفر يا فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا بيزان تنبني زا سيبال سلمى انت ناون وديك التعبون ناون وكنن ولو افتدى به هل كودا بيرزان نانو ديك نوزان نو من فاسا ناون ودان كو ديالي أولئك لهم عذاب أليم تدمنا نبنما بما العذاب دم بيرا بما العذاب دن يورا بما العذاب دن ينفادا دم كونيو ونينيون بيهو بما العذاب نعم وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين بكشون دندلي دنيا تنبين وما يلا يملا كم موسى كبر كم مي كبر كغني هملا ينفا شبا تندمنا ون آي نكيا مدل شون دكاني وكم ينشون muleba ma ngun kamci kanye chafara ngun kamci kanye chafara waka songna nani ya zanga ya to asalta ngwa nan kon sa mabiya tazamin ndumana won bannam da za na won bannam so kayu kama na annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam na won bannam sallala ya zamin sandan da bayyobin ka annabi muhammadu ko yantum li bi'na kiyama sandan da bayyobo سندان دبا يوما سندان ينغا بين يلا خاص لأبي طالب سندان ينغا بين كفر ينكو كان نبي يتب سندان تبعنا كياما كفر ننزا وكو أما للا سندان ما أيوم لدننا يولي أمبغنا نب محمد بشير تمون منا همبغنا نب محمد وكوام ورسلي نعلم دمنا ون ورسلي وبكما أبو طالب من نازن يا مبل مكزا كشوكتو نغا نبچوتا من نازن يا مبل مكزا اي بورا نينيا موني اكوتو دمو امام بمسلمي نبور سما سيرنا لي بدورو كان يرما وين يبني الناي كان نبي صلى الله عليه وسلم كنا وسنه انتيلني يا عم وميو يا عم قل لا اله الا الله يعني نمبكما يلم لا اله الا الله انور من يلا لا يتعلم ما كر ليه حجتما كان صفا بهنا وانتوني عمرو بن هشام ابو جهل مبيني ماني كاب ملغيلو كان امه اترغب عن مله عبد المطلب هيا يمك كا يا عبد المطلب سلمى وكلاب وعسولي وكلا كفر سلسولي يمي ابي باغو كان النبي يا عم بكما لا اله الا كل لا اله الا الله يلما سبحان الله يلما كوكون يلبو باغونا ويلمي بل مله عبد المطلب ان با عبد المطلب لكي سوشلا دن كان بين كون يفلناغي افن ما اللي هي له فنبر سلمى ملا يدغى يتوى وعلا فضل ابن عباس بوها نب محمد صلى الله عليه وسلم هل نفعت أبا طالب بشيء يا رسول الله فإنه كان يغضب لك ويهوتك أبو طالب دازن لا يابل مكزاكا تشوتا كتو ملا من كم جسلنا وجير لسلنا دلنا كان أنزل يا كياما قلا كما كشوكتو نغشلي كراوكم يانغما أنو أنفاني شلي أنا مو إنو أنفاني ومية أنفاني ما ياين مشفر كعلا ومية أنا بنو أنفاني سلما
ya yin ban jam de buga ya yin ma ban zaksin dum anda won ka chanta be chafar selefune na won dol sama miniya anam na wajadtuhu fi ghamaratin min narin fa akhrajtuhu ila dahda mana nabinyo munam bakama ko bela bugun banne ko bela jahannama long na gbanna ko be ama an suhun dumanda won kan dumanda won chaba yiho bugun long nam pan la zursana afana ma wumiya o hanab kay ko no to tum sandana yiho bugun ne bozugo mata kafira mata mushrika won ku kidi kafir salama zugo ai anab sandana ma no da taba anab tabr salma ya وكم من يشل وسن يلا النبي يلن دبنا ونبكم ما دا تبما نبكم ما أنم بسن وراجك عدين نغيا هما من بتيل مغلي نشهر دمنا ون كان أول شعب يو بون بن بن زوسانا تمزام من بون بن تلقر زوسا أفش أبي يليا نبي تيو بال بون زوسانا نقوم يرد بون وانا توج به يوم في سوبوين ونقبنا نمدين دنا ملا سوكي وين يبون بننا نبي كفر سلي دم بيرفون بلا كفر سلي دم بيرفون بلا دا دم يفلنا نكفر سلي وما سيوكو نيرا أنا محمد بك من بلا صلى الله عليه وسلم آية سلي بسورة الأنعام كان دمنا وهم ينهون عنه وينأون عنه أنيبو ويبن يلبن وان تشوتا كجرا أن محمد كبن ماما نند كتن كجرو وهم لا يشعرون أما ببميمي أفنم يلي كمان إمام القرطبي ويلنا آية ما شيل أبو طالب زونا لا لكو بيلي ما به تزوم دمنا وندا بيم نكفر سلي تزوم دمنا وندا بيم نكفر سلي دا دم يفلنا نكفر سلي يلبي رزا يلبي عمبلا أو ما يما ننسى الدنيا زي يفعل سلمى كارنيا دا دم دني كو ينزل تنا ونو ديك توكا جهنم ناو نو كو ديغي أكو ديغي كياما دل بكسون دبا بنين سونبا تو وم دمبو شفري بورا ونتم متون فيلا بين شك كم بمسلمي يجعله له طعمة في الدنيا بينزل من اللي دم دي تو الدنيا كو دي ونيلور فيلا كي ونيا يلفزلا ونيا بعفزلا إن يلي أما يفعل ما دنيا ينادى توم فيلا ما لا كني هل حديث سلكنا كفر مو كوكرا كم توم فيلا كتوم فيلا ما بيني عندما نا وين نجينا توم فيلا ما دم بينو أنفان ما وين زغلا لا توم فيلا ما بلغن يفعل دي بتو كو كون يلا سوجي كربان يح توم فيلا ما كو بانا وكلا كتوم فيلا نعم كلا كتوم فيلا أفسد بن كتبون عبد الله بن جدعان عبد الله بن جدعان بتيلو يلا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يلا نبلا لأن ما توم يلا أما من يوم تبلغهم وتوم يلا كان يقرئ الضيف ولا تبقر لا سامبا إن نندب سان فين يلنجا فبيلا كولا تبقر سامبا ويفك العاني دبا كدر ببهرة بيغبانير دبلي عبد الله بن جدعاني نيو وندوكو ليبولكنا ويطعم الطعام كدير بندير ونتير نرب بنديرا كبدير تغرا وتمنى بلا كبتيغو يلا نبي محمد صلى الله عليه وسلم كان أبوها نبي هل ينفعه ذلك كراتون جلسنا ونداتم وما زاد نوع أنفاني كان ابن الله دكو نوع أنفاني كان لأنه لم يكن يوما من الدهر رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين وبيحقوني ويفل زامني ونجنكو يلي يم عندما ناون شلنتا لسان يو دبسلونو امير بني بمعنى وبدي تبل نكيا ما بيني وبدي تبل نكيا ما بيني وبسان نكيا ما بيني ويرس دي تبل نكيا ما بيني ونان كل سونا ويم نو تشلو تالي سان يو دبسلونو أما آي لأنه لم يكن يوما من الدهر رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين ما به الدين يطلق ويراد به الجزاء كلمة الدين لما لما نبو بلدفون شلم بلا أين مالك يوم الدين يعني مالك يوم الجزاء ناون يوم سوسن يودب سلون وصوب سولي ناون سولي
ما به مسلم ما وما وتا نندما ون دبل كم ون بدي تبل نكيا ما بيني شفر نيو فورلا جنل غار نانيونغا ولا نول غار ون كم لور دولي وشانلا هاجي نيون كان شان هاجي اما تون زلما نزوكا جلسما كو دي تبل وسو دي ون كمان شي اما كان شفر بلا أركان الإيمان دبا يوما دبيرفوني دزونين سالمون دي يبدي تبلي نكيا ما بيني يلم بلا ما آية دم بحرا بين وما نايبو تولما آل إمران آية كوبغا نبيسو بوين نا يوبو ولا كان دو مناو يلم ما بيا نعم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لا إله إلا الله لن يضروا الله شيئا يلما ولهم عذاب أليم سبحان الله ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم سبحان الله إنما نملي لهم ليزدادوا إثما الله أكبر ولهم عذاب مهين يوم ما بي مسلمي دن ملا زمان وكرشينا دن ملا دب سوون كرشينا يلان دمنا ون دبل كو مسلمي كدورو باغو كو لي كفرا يلان دمنا ون دبل زمان ون فرزو كو لي كفرا يلان دمنا ون دبل زمان ون بازو كو لي كفرا بازو كو لي كفرا نني دم بون زاتا تكم ما بوني إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان تدمنا نايا ننفوسو كم زاسا ونزغنا ونيلمن لتبو انزن كوحدة كفر سلي سبحان الله زعبي عملها بادم بونو دا دم يا مسلمي كي يلسل باقا للا يلما كر اللبسة كفر سلي زعبي عمبلا النبي صلى الله عليه وسلم نتيجه كم نزور دبيم نبس زغ لبون الشام نازم دبيم نانيا مسلم كلا لي كفرة نازم دبيم لا زم دبيم ان يريا كم يلي كلا هي يلي النبي صلى الله عليه وسلم صحابين نبون سو صحابين دانيو اما باغو وبيلا بورننا اما صحابين دانيو بييندي فصبا كو لي كفرة ko yiwo da dini ne in le kyafura kallab ta biyatin shi ko biya ni mani subhanallah ni kyafur silingo mabihi in yara yabin sha'an bila biyan ta pa da dam ya kyafura to bin sha'an min bila biyan yel biyar funin ta pa da dam ya musulmi kat le kyafur yel shal zugo lana nirma wa kul kana nafsan ka nabdilun yafil ka ta wa kulna sallallahu alaihi wa sallam قال لن يرمى كل كنا تاريخ ما هو ينكا النبي الصحابي من إن الأرض لا تقبله تنبانكو ديغو بن سوغو هما بي سوغو تنبانكو ديغو عندما مؤجزة نمبوني سلم بلا صلى الله عليه وسلم تنبانكو ديغو تنبان من يمن ننسال كفر سلي برا دنبيا ولا بيزون ولا وديرومي ننسال يبرا ومبيا ولا تنبان ومبجمدا كانبت يلي تعانو أبو طلحة يليا أبو طلحة lala abu talha ngo munya nimvo so rumaysa unra yelo wayambu ay bornan ci insata ka legan yidana ñin lemu musulmi chaframin dana ñu ko ñur dampam ñin lemu musulmi rumaysa uzo ko le musulmi mangu ma dem zel yaay ka le musulmi par zoro al khair bila pa dem bongo ama ka le kafir par zoro yel bi min bila pa dem bongo أبو طلحة ما يلي لا أبو طلحة ما أيام بقوا في يلا من كان النبي صلى الله عليه وسلم بيكي كابزون نقبل لنا نبت الصن كان نبوه صحبي دما أيكم من لم يقارف أهله يفون منسلب مروة دامل يبغيون لا كصحبينا ما زافون جيا أبو طلحة أنتنا أنا يا رسول الله ماني يعني ناونتمو كان نبي نوشين بل ما ندي بي ما شو أبو طلحة سبحان الله دون بلا وارلي الديني بمبون نازبر دزغو ويليا نوتا نبي صلى الله عليه وسلم يلمغ لي نبي يلي تعلق الزرسغو توسهني
وما دنا الماء نبني إن الأرض لا تقبله تنبانكو ديغو وكان يي ندول ستن بانشل وانكما وينكر تنما فوجدته منبوذا هناك من كرنا نيما كبكوزن ولا بولا سعرني كمان بنكو بغني كي كبلبو شبلا كم بوحبا ني سلموني كوتي كي نونغو بان يلو ندفناه فلم تقبله الأرض أكو تيغانا محمد يلا اللهم صل وسلم وبارك عليه ويتسعمي كتنبر بديغو تسعمي كتنبر بديغو ما به يلا بيتون فو تسعمي كتنبر بديغو وكان تيغانا محمد ما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى أنا بيريت عن وصو يرلم ويرمن بمبو إن هو إلا وحي يوحى النبي يطلع كم ويل وحي بلكان أو ويل ويل ما لا كان دمنا عند أنمو ما به مسلم ما بصوم كتنبان بديغو أفنم يليا نبرا زون مكانا زولي يلغن انتزون بحنا كدا قوى أمبه زون دنن دالي وقبالي أمير دنوما بشلي ني مسلمي ما زو بيعملا بادا دميا نب محمد الصحبي كسلي كفر يعني حديث شلبيني كحديث ما نمير مبام كحديث ما ترمى دبيم نظام من وندمنا وندب حالا النبي نظام كان يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ندا دم يمن يغا سباشين مؤمني زنچن زاون كونيه كفرا زنچن زاون كونيه كفرا afan ma de zaman na kata zan tabiyon ma yel musul ku yan tola soko nyo musulmi ka yel musulma to vote nan na wasu gene ko le kafar kai duniya da dam firawna ne bane firawna na ragba ne vo shaba in zangbana ne bata fight andam Musa ne bata challenge lalama shi ya tawu alan yele ka banye yel mangle ka dolsi do ben baralu la sujada enti annabi Musa duma ben nan sujada ma nagi afanum yeliya ni sujada ma ne kan duma na wunda chaban yalla jibu betina wo yel mangle kallu sujada kan duma na wun chaba vi sala sujada ma ne ka yun aljanda ni madam birna bashi bedo shi beluqa ben yen bi lo sapolo sujada ma dazo ban yisbi sim ni iman manga amma da tamu bu sonna jimpu jingle da tam bu sobutum tun vielle sujada yim ka ban tin duma na wun kan na wun chaba tal kan zan ban aljanda pune amma asbala bin yala bu anama bin yala bu anama dan ka ibn abbas yalma kanu sabahan saharatan fajara wa fi akhir an-nahar kiraman barara nas ba pinda ma nubin yala dabo ma shirkun nin da ba ni vo biari zancan zawun ka bun tabuga ba ka bi aljanda pune na ngwa ma ka bora ka nya vilma yanna kanna na musulunci ka nya vilma yanna kanna na wun yada hama anya musulmi ka yelshal kana kalliyab ga kafrsili la hawla wala quwwata illa billah innal ladhina ishtaraw al kufra bil iman anya nimvo shaba banzan na wun yalma tibo zan kwada كفرسليا نعم لن يضر الله شيئا تدمنا ونلا لما بلد ينونا ونشوت شلي دنيا زا لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم تبتلقوا نتبهوا تنسلنما نتدال زنمزا كتزال لعيل نتبين تناوي المغلو كدوما يو دبين بينا ونمشلي تنسلنما نتعال الزنما نتبتلقوا نتبهوا زا كتلعب من جمنا وني كتو يلمغلي نندمنا ونمنكن يشملين يدبين بهو بنشعو أمسل سدان فانا اللبر لا سنة أكفرسل زغبية اللبر لا زغو أما دكنا ونشوت شلي لن يضر الله شيئا دكنا ونشوت شلي بم ما كتو ننا ونشوت شلي بل لي بكفرسلي نعم ولهم عذاب أليم دن عبدين يلا يا بما العذاب دن بيرا بما العذاب دن تلا بما العذاب دن يورا يمبابا ما بي مسلم زم عدو مناون دبر مبعزو لي شفرا زم ناوني
da adam kun ya pa bora ka pa ma nya Christian ka yolon gbar bora amma sharatu shalni ta yin de yin labin da dini ne hayna kana ta pa ka tan dana Isa na wumbiya alaloya na sata ko pepo ke amma ka yara na kam na ta pahi dana Isa na wumbiya ma wum liman biwo to la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yalmanna wunzu daba yin wadan len yahsa Allahu akbar yalmanna wunzu daba yin ma dan len yahsa ka perma wazo bunkum da zugo wa abimina wa bi algandani abimina bunkum da bi algandani anna Muhammadun yala fiha ma la aynun ra'at ولا أذن خطرت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر الجنة بون أنا بنرم البنشل نمفل نجن لك كرجلي نبلا جنجلي كان العمل بنكم نلشل ننسل تبلنا نبغم لتوان يما الجنة بع أكوين دومكا بكان نكون نبى نبنس توتبا سبحان الله أو يلبوك عيان زعل المقصد كتوجي kum seshaldi ya kum apa bansi wanda ban bansi yen to taba hafan kula son yilwa ma kati yala ya rikini cha farsale yilwa ma kati yala ya yikini musul sa kam shembala kan duman na wuni dahman bala pagi na wuyi dahman da ko kongo dadi na dahma za shel ka dan moto ne kunya musulmi ka pa voike christian ko ka pa libre ka le christian ben shabla bien pa dan bongo bishabla bien padin bongo dorong ba gamba biya ka bet buma da katibrin da kafir sallallahu na shirku ha ya bilma yana ga yallan bala annab muhammadu wa yalana tabma tadawu wala tatadawu bi haram tabmiya dile mali haram tabrim ma zamiya nawune ka nyandu ma nawun dabl no nyu'an muso ka bu no nyuma patashi atudawi da abida hayan zangla doro tab doro تداوي الداء بالداء دم يلا الدورو كازن تبر الدورو النبي صلى الله عليه وسلم ما جعل الله شفاءكم فيما حرم عليكم ناوم بزن تدالا في ان بشكم وين تردني بشكم وين حرام يل ناوم بملا دالا في ان دبوني دزون ما بي مسلمي دبرم باجو اللي شفرا دبرم على في زو ما بي مسلم النبي ايوب دور ما دا غار دور كم دم بالدنيا اما والنبي دا ناو دا النبي دا بلا وبلي شفرا وبلي ما بي مسلمي لغري زغو كا كبوا لغري زغو كا لي شفرا لغري لا اله الا الله هاي اللعن الاولى تعن لعن سلمى كدا لعن من يفل شلديان بلنديلي هل لعن سلمى أنتو بيان هل نادلي ما سوني الزون كي الدنيا زون ما سوني الزون كلابن دو مانا ونسان يها والله تما بيفوني ينوم بيان بولو يلنا ونشلو تالي سكا وانا بكنا بوعا للغن ودانا بكنا كان دو مانا ونبالغ تبانونا كودو ممان لور دابسل شلبن زن لور ما يانكرمبانا زن لور ما يانكرمبانا ko die lor ma no su telle kay ne ko birgin da ya solmo kazan balkiyama watra ilma kazan balkiyama hey nan duma na won dabla da be bolga yuma be lam bongo ko tumo tum biere en yo lore en zan lor ma kunna kay yel ban ne bambal mishil no kwerna ne bolga na dam zongo ne bolga na dam kabadir fi la solma no ko kanna da to yulngo ko palme ni ko doni ne lorma ka lorma kondeme njo ta balle funi innama amwalukum wa auladukum fitna yalma wallahu indahu ajrun azim to limana unaya bihi na darziki na da mambala fatin karam bala zugo ama la radam baratar ladam barashina wasana kim ne musulunci yim duniya kan yala musulmi
تبل ما آية ما سورة آل إمران آية كوب في سوبوين نا يوم ما شاء تبل كقول زون دلني فيلم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم تدمنا ونكفرنا من التهرا مركاتار كمان كفرنا ما ندمنا وننعس سهتبا كبه به انتباه لافسي انتباه أرزكي انتباه ما الدنيا نمنهنما ناونا رتارنا لخير بلا زنتبا إنما نملي لهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما لفو آية ما كانوا إنما نملي لهم ليزدادوا إثما لبتل ما كوبيل ما آية ما بيل ما لا تحسبن ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم ما ناو نكفرنا ملكا بتهرا ناو نو نعسس هتبا وان كبك بيان نبيو وما يا نكال خير يلا زنتبا ناو نو بتنب يلا نار تارنا لخير بلا انما نملي لهم ليزدادوا اثما تناو النعس لسهتبا يا انت بن يفلنا لا فيما نبتال زوكة سبابا ليزدادوا اثما تومبير ما زوي بييني كان دمنا ونبهبا to shelin bala biyan ta faga na wani ti kafur son ya fil wa'anle afan ma wumi yale ban sha'an bala biyan ta fa kafur son na wani ti ya fil wa'anle ban sha'an ba biyan pale annab sallallahu alaihi wasallam yaliya khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu mun garnir ba za al khairi mun ya fil wa'alaga ko tun jala zoy ما من يفل ما نوكتون جل بين ما لا رما تبقر مشنا وشر الناس من طال عمره وساء عمله نربم زان ننفو بيعو من ننفو سو من يفل وعلقي كوتون بير وعلقي كتون بير زوي لزو ما بي مسلمي تدمنا ونو الناس سهتبا ما انتبه لافسي كتب اللورا انتبه ارزكي امبلغ بيا وتبا كبنن بيوب ما يا بال خير بلا ودي ويمر مما انما نملي لهم ليزدادوا اثما كبل ولا ولهم عذاب مهين تدمنا ونكفر كم وانا بيا دنيا يا وارلي كدنيا نمترو جلما كدنيا نمتبغرو ما كومي بتبغنا ون ما وانكو هبوني ويكو بوغ ما بونو وما العذاب شلدين ينفلمو عذاب شلدين ينشعمو ناونو نغللا عندما ناون دبل إنك من تدخل النار فقد أخزيته لكن عندما ناون يلتي ناون كان يركمبوني وشعمو وفلمو ودي أوفي دنيا زي شركوا يوم دا دمله على سبيل المثال كمان بريزيدنت روليس أقولها بكل صراحة فليس هناك شيء أغلى من الصراحة هي اللي من نالها في والله كفر كم من كتير كفر سلي هو زوبي عباليا كمان تنبن زغلان سون يلكيوما نيما بعنا أمتو نيما بعنا بنا أمتو هما ناوم بنو كتنو كين مسلمس وبحنا من كفر سلي لزوم ما به مسلمة إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ندمنا ونبما العذاب سل دنيا فيلم با أبن يشفر كم والله مامي ندمنا وني ننسل كم واتبغى منا نين وكان عاوزان تبغى سوبين كوين كولسو إن يروي تعاكو بتو جلما ومن يوما أما أمينو يزينو وند يل سلفون ما وكتو يل أتوني ننسل جلما بلو نيني لالا زوكان دمنا ونزل دا دم نو زعم لالا ننسل وان تبغى كمال جلما ما إنما سجدة تمناون إنما سجدة انتمناون أي نند لالا ما دبل بلا يكبرغو ما أنت باتم سوون زن وجام يتنتناون أو متن دبا بون الدبل نيا نينجون يوم كم جام انتناون دزو أنبنا زوما دعاء دسها هكو سهناون ينديمي دزو منتيل ني ناون غافرا وين يقبال كبلا نا يكو تشنا وين يقبال كبلا و جاي تنبي تنانو سرغم بيو توملو توللا نيشل دمال جلما كابا زن نين ما تناون ما هاي سكبوني ناون شكا نين ما كبوندي لدير سل أنا جنيا
ka buundile abanya buum bihi ne bol aljanna bihi katada yelya ne bam bol ba ma ka ba yulba kabla bangba nina ma nu ku ta'i nina ma buum bihi nina ma nu ku ta'i bun bolata wa ma zana برابت بناون برابت ما قدر الله حق قدره ببتبغن دو مانا ودنتو نبتبغو شم بابا سعد يغن دو مانا ويتوعا دو زغن يتوعا وما زاسا نكل قوي وما زاسا نكو برشل أسانيا دكيني كفرسلي مير كان يفلناي كان يتشفرا والله إذا عبد العزام بلا شغا دون قوي يفلي يبتم دهلا زغن دلك تطولي كي يتشفر كم ناوني النوشم كي يتشفر كم ولا بشي ما بونغم نمني يل ناوني النوشم دو زغن ما بيه مسلم والله تزم ناوني ديشكا يلشل كم كلا يل ما ولا كربي كلا يل ما زول يبقى شفرا يل بيرفوني يل بيع الله كدم موتوني نبا ناو زمتنا مبعو ناو شاطن يفيه ناكتن يلا مسلمة ناو شاطن يفيه ناكتن يلا مؤمن نما نبا ناون إن أجسامنا لا تقوى على نار جهنم تنبنا مو دكايا دن تودي جهنم نبا ناو تسورة نبا ناو تسورة يهنتك شنك جهنم نا نبي صلى الله عليه وسلم يلا حديث الشلي ما به مسلمة شو كم تحمل الزعو دن كاين زنفلا يتوعى ليس أحد منا إلا له مقعد في الجنة ومقعد في النار نصن كاني نعلى وما لجشي بورن كما لجشي الجنة صن كان ناوم بنام ننسل ننزا نال زننزا تم صن كم ناون النمو له مقعد في الجنة وما لجشي الجنة ومقعد في النار كما لجشي بورن عفوا ما ليه دمو كين فالكافر يرث منزل المؤمن في النار أما أني كفرة من كبورني تو مسلم جيسي دم بيبورني لا كفريان دير فالي كفريان دير فالي والمؤمن يرث منزل الكافر في الجنة كفر من كبورني لا وجيسي دم بي على الجنة لك على الجنة بيبدير فالي تاما دمال دب يما أكو إن الله فو عليه كمان عند ابني الحديث الماء نبوم دمر تفوني يرو كم جر أنام دني دمر شم أني برنام لكان نم أنا بوم باللغو نبوم بالما كانت تكين نم دني شللا ندم كبير نشما بوم رجر لا نلا لك على جنة مرجر لا دزو يني يوم بنتا مغا دمنا وزم تنبعو دمنا وزم تنبعو أما من وم كفر سلزعب يتلي أما من وم كفر سلزعب يتلي أما من وم كفر سلزعب يتلم بيا نينزان شلتانو مبور من سوكم نن إيماني te program de bay sheltu ko yerma so kam nang manawun alkawli nawun balga shelta ka zambal sara kayel ndu manawun no gula ka ke fursele afana ba wumiye to an wafe yela shirin yele shiranun yele shiru alla kan ndu manawun balga ta la yunfik dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizqu falyunfik mimma ataahu Allah haymal pam yintim pam haymal bela nawun ta shalin bala hal silli hal samfa dalle yalman duma na no gula ka ke farsele yalman duma na no de ka yi duniya ne ke farsele ne bornon duma na won daba mal sar shalim bala ya da bayima program wa ma sara ne jujung sara zujung bala ma tuma ma wallahi ay kerfuna an bangna tuma biene mabi musulni ma to zomon duma na won da biyam de kan duma na won abamin ya fulngo ma ne na sa hashale zongo dalla to kunun la to wazo na za sa kaba tahar shale hamandu mana un kon miyar shan adam pate wallahi zo dalla hal bi'am binni kan bacang balane bi'am binni kan bacang balane to ko kon la tanin votumsa ala dal ma yung man ko chang la trenin kunna kab ko larma taba tadar kama afali fikri islamic unit mun dana nyamani jama mpanga bambala mpamma doron ko pozo afali fikri ko ko wonya vele anya na won wa bi ka beti bamla ne deputy presidential staff be mo fa waz wa badoro sadaka na go da du'a mabe musulma duniya ma ambalawo kafaran kuwo ka kuma kuwo ya vele nae afali fikrin duma na wo chelo tale na wo zo mo nan bo na wo zo mo nan bo dan ma na wo pa mba solo ki shabtun ko ma za duma na wo zo mba nan bo mbaka mumon ma wo dan toni
ko bi wama chang ta pa ho zo na won la ba aljanna ne tamanam sha pun chang na won chal betale tabanam sha chang na won chal betale dan ma zaban fasan do mana won zon banam bo do zo ma bi musulmi ne ko mal sel tiram bala yam borne so kam programme wama nte pa gbala ma tuma ma so kambal masara yala yima aitin wa da za sa viala ne mo ne sel tiram bala ba ko kam ka yelen duma na won sar shel ne ma no de ka an pini ka forsele ne ko borne so kam non shel bala number man yala 0244 40 74 51 yeb me giram bon le mam par bol ma no na won ma de zoro de yala 0244 40 74 51 nduma na won to sura vu le ka chete zare do na wo pa mal barka dene kala nan da du'a antir sagana tv ba na won mal barka nan dene na won mal barka nan dene na won chaka da kwatu ama chan ven yelanga nta hatin yan don lo sapolo mbala tamanam biya banya via puna na won tambala fi hada wa billahi at-tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.